ابو حسين، يعطيك العافيه. الله يعافيك، الله يطول عمرك ان شاء الله ويحفظك ويحفظ عيالك يا ان شاء الله. ساعة تقول لي انا يوميا قاعد هنا. يوميا قاعد هني ان شاء الله، يوميا اي ان شاء شلون الله. ابو حسين يوميا؟ يعني يوميا في ساعات اتاخر مثلا ساعه، ساعتين، ساعة اي مثلا الظهر، ساعة اي ساعة 2 الظهر، ساعة اي العصر، ساعة 7، 5، ساعة برد، شتاء، اي شيء انا لازم اي. شنو السبب؟ السبب اللي انا اتذكرها كانت وياي كل يوم، كانت اول ما اجي البيت قدامي اطلع وتطلع معاي واروح ويجي كلنا معاي. يوم حسين اذا هي مو معاي بعد ايش هذا. متى هي فارقتك؟ والله فارقتي الحين تقريبا الحين شهر 8 يصير لها 6 سنوات. مو قادر تنساها؟ ما قادر انساها. ابو حسين هنا. تحبها؟ طبعا شلون ما احبها، لا الحين احبها واحلم فيها، يعني تجيني بالحلم، روحها تجيني وروح يعني الانسان النايم مثل الميت، الروح بيطلع على اي بلد، تفكيره مثلا في شيء تلقى لما ينام يحلم في الشيء اللي هو اللي يبيه. ابو حسين لو كانت تسمعك الحين ام حسين شو تقول لها؟ والله ما اقدر بس اقول لها، يعني لو اشوفها شوف ابو سلطان من راسي لرجلها. يعطيك العافيه. الله يعافيك. شلون يعني ما لازم. والله ما انسى. الله يرحمها ان شاء الله. جميعا ان شاء الله، ان شاء الله هناك اللقاء ان شاء الله.